السلام عليكم الاخوان الاخوات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنتكلم لكم على العلاج ديال الاكزيما. كما كنعرفوا جميع الاكزيما فيها انواع. من بين الانواع ديال الاكزيما اللي معروفين بزاف وشائعه هما الاكزيما د كونتاكت، البسوريازيس ولا ديرميت اتوبيك اللي كتكون بزاف عند الدراري الصغار. بالنسبه الاولى اللي هي الاكزيما د كونتاكت كتكون بزاف الحاجه اللي كنقيسوها بزاف. مثلا شي مرا ملي كدير شي بغاسلي اولا شي خاتم اولا شي اكسسوار تيدير ليها الحساسيه، هذه كتسمى ليكزيما د كونتاكت. ايضا كتكون عند الرجال اللي كيديروا الصمطه، الصمطه حتى هي ملي كتحك ليهم مع البطن ديالهم شي بعضين ماشي لكلشي، لان كل واحد لابو ديالو. هذيك ايضا كتسمى ليكزيما د كونتاكت. كاينه الصدفيه حتى هي اللي منتشره بزاف، كتكون بزاف، هي كيدخل فيها ايضا العامل النفسي. انما الصدفيه هي لحسن الحظ كاين بعض الناس تتفاقم عندهم، ولكن بزاف في فصل الشتاء بحكم تيكون الانسان الجسم ديالو ناشف، بحكم الطقس تيكون ناشف والانسان ما تيشربش الماء بزاف. ولكن كاين بعض الناس اللي تتغبر عندهم واحد المده عاد كتبان. وكاينه ايضا الاكزيما ديال الدراري الصغار اللي تكون عندهم في الوجه، وكتكون حتى عند بعض الناس الكبار، ولكن بزاف الاغلبيه تتكون عند الدراري الصغار. غير هذيك حاجه اخرى ما كنستعملوش ليها هاد العلاج هذا ديال سكينوزون، لانه هو كيبقى مجهد شويه. بالنسبه لهذيك لا ديرميتاتوبيك كاينين دي بوماد دي كورتيكويد حتى هما، ولكن خفافين شويه، يعني درجه البيتاميتازون اللي فيهم خفيفه شويه. اذا غادي نبدا ان شاء الله. قلنا سكينوزون فيهم كاينه سكينوزون كريم، كاينه سكينوزون بوماد، وكاينه سكينوزاليك. كل وحده فيهم امتى كنستعملوها؟ بالنسبه للسكينوزون كريم هما من طبيعه الحال كلهم كيتستعملوا في الاكزيما، ولكن كل وحده كتكون افيكاس في واحد الحاجه. مثلا سكينوزون كريم كنستعملوها بالنسبه للاكزيما اللي فيها الماء، يعني اون فوا تدير ليها بوماد وهي اصلا بوماد شويه مزيته، وملي كديرها فوق الاكزيما اللي هي فيها الماء يعني بحال ما كتلصقش فيها الا بغينا نقولوا، يعني هاد الاكزيما اللي فيها الماء كنستعملوا ليها سكينوزون كريم. كاين الاكزيما اللي ناشفه كنديروا ليها سكينوزون بوماد. وبالنسبه للسكينوزاليك هي زايده فيها واحد الماده من غير لا بيتاميتازون، زايد فيها لاسيد ساليسيليك. هاد لاسيد ساليسيليك كيتستعمل للناس اللي عندهم الاكزيما اللي فيها القشره، من بينها الصدفيه، لان الصدفيه فيها القشره كتقشر، سواء كاين الناس اللي تجيهم في الراس او في الاماكن اللي هي جافه مثل الركبتين ومثل الظهر، وتيكونوا فيها القشور. وهاد لاسيد ساليسيليك كيعاون باش هادوك القشور ما يبقاوش. اذا هادو هما لي فورم ديالها وهنا فين كيتستعملوا. اما بالنسبه لطريقه الاستعمال كاين بزاف ديال الناس تياخذوا التريتمون ولكن ما تيطبقوش طريقه الاستعمال بطريقه اللي هي جيده، والطريقه اللي غادي تنفعهم وتعاونهم باش المرض ما يرجعش ليهم. لان كما كنعرفوا جميع سواء لي كورتيكويد باغ فوا لوكال او لي كورتيكويد باغ فوا اورال ما كيبغيوش يتقطعوا نقه وحده. لي كورتيكويد ديما تنقطعوهم بالتدرج. طريقه الاستعمال ديال لي سكينوزون اولا لي بوماد الاكزيما بصفه عامه اللي فيهم لي كورتيكويد كاين دي بروزون دي بروزاليك، المهم راه غير هادو جينيريك وهادوك اصليين. المهم لي كورتيكويد بصفه عامه. بالنسبه لي كريم اولا على حسب درجه الاكزيما كنستعملوا يا اما مره واحده في النهار اولا جوج المرات في النهار لمده اسبوع، ثم الاسبوع الثاني كنديروا يا اما الا درنا جوج مرات في النهار في الاول كنكملوا مره في النهار، الا درنا غير مره في النهار في الاسبوع الاول، الاسبوع الثاني كنديروا نهاريه نهار لا ان جور سور دو بحال هكا، ونهار او الاسبوع الثالث كنديروا نهاريه يومين لا، وهكا كنمشيو حتى كنكملوا التريتمون ديالنا بحال هكا. كنضمنوا اننا على الاقل ما غاديش ترجع لينا ليكزيما يعني
بالسربه ما غاديش ترجع لينا دغيا. اولا كاين الناس اللي كيتشافاو اللي عندهم غير اكزيما يعني عاديه، راه تتمشي ليهم الاكزيما. هادشي اللي بغيت نقول لكم اليوم، وان شاء الله كنتمنى تشتركوا عندي في القناه، ديروا ليا جيم وتفعلوا الجرس باش توصلوا ان شاء الله بالجديد، وتخليو ليا كومونتير اللي بغى نهضر على شي حاجه يخليه ليا في الكومونتير، وان شاء الله راه غادي نهضر لكم على لي كريم وحدين اخرين، على لي كريم ديال الشامبينيون، على بزاف د الحوايج ان شاء الله. نتمنى تشتركوا عندي في القناه، ونتمنى الفيديو ديالي يكون عليكم خفيف ظريف، وشكرا والسلام عليكم.